ممكن يخلي الحب ينتصر رغم كل الضغوطات؟ وهل فعلا فريد وسيران هيقدروا يبدأوا من جديد؟ حلقة جديدة، والنهاردة جايبلكم تسريبات نارية من الصحفية بيرسن، شخصيات رئيسية على وشك الخروج من المسلسل. فهل يا ترى حب سيران وفريد هيقدر يتحدى كل الصعوبات دي؟ وهل ديار وسنان هيتوقفوا عن انتقامهم ولا لسه في خطط أخطر في الطريق؟ تابعوا الفيديو للنهاية عشان تعرفوا الأسرار والتسريبات الحصرية اللي مستنياكم، وما تنسوش تدعموا القناة بالاشتراك وتفعيل الجرس عشان دايما تكونوا أول ناس تعرفوا كل جديد. وكمان يهمني أعرف رأيكم في الكومنتات، إيه أكتر حاجة متحمسين ليها؟ توقعاتكم إيه للأحداث اللي جاية؟ مستعدين نكشف الأسرار؟ يلا نبدأ. سيران بقت أقوى من أي وقت فات ومصممة إنها تحارب عشان حبها لفريد، لكن خطوتها دي خلت عائلة كورهان في حالة توتر. ومع كل ده خالص آغا مصرة يدعم سيران لآخر لحظة. بس المفاجأة الكبيرة كانت لما ديار لقت صورة سيران في غرفة فريد. لحظتها قلبها اتشقلب وتأكدت إن فريد مش ملتزم بيها زي ما كانت فاكرة. في المواجهة بين فريد وسيران شفنا قد إيه سيران بقت قوية وواضحة، مش عايزة تسيب أي مجال لفرض العلاقة. لكن السؤال دلوقتي، فريد فعلاً هيتحمل مسؤولية قراره إنهاء علاقته بديار ولا هيرجع يحس بالندم؟ ممكن يكون حب سيران لفريد بيدفعها تخوض معارك. رجوع فريد وسيران لبعض بعد حبهم اللي مهما حاولوا يهربوا منه كان دايماً أقوى من كل حاجة. فريد بعد ما تأكد إنه مهما حاول يحب تاني مش هيقدر ينسى سيران، قرر إنه ينهي علاقته بديار للأبد. اللحظة اللي ديار حاولت تقطع صورة سيران فيها كانت نقطة النهاية ليهم. رغم كل ده فريد ما قدرش يصبر، وكان لازم يروح يتكلم مع ديار ويواجه الحقيقة ويختم القصة معاها. المخرجين بذكاء عرفوا إزاي يرجعوا حب الجمهور للمسلسل، خصوصاً في تركيا والوطن العربي وحتى في دول أجنبية. رجوع الثنائي ده مش بس زود التشويق، لكن خلق لحظات رومانسية بتخلي الجمهور ينتظر بشغف مشهد زواجهم اللي بيعتبر لحظة حلم لكل عشاق المسلسل. ومع خروج سنان من الصورة بيتفتح باب جديد لزواج سيران وفريد في الحلقة الجاية، وكلنا منتظرين اللحظة دي، لحظة الحب الحقيقي والرومانسية اللي هتهز القصر وكل القلوب اللي حولهم. وبعد انتقال عابدين للقصر هيبدأ السر الكبير لعائلته يظهر، وده هيولع الصراع أكتر، خصوصاً إن كتير من الناس فاكرين إن هاليس كورهان ليه علاقة بقتل والدي عابدين. لكن هل دي حقيقة ولا مجرد إشاعة؟ هل هاليس ممكن يطلع بريء في النهاية ويكون حد تاني هو اللي دبر الجريمة؟ دي الأسئلة اللي هتخلي الأحداث أكتر إثارة. وعن رأيي شخصياً حسوا إن الصراع ده ممكن يطلع أكبر وأخطر من اللي بنشوفه، وإنه في أسرار تانية لسه مستخبية ووراها وجوة غير متوقعة. ممكن نشوف تحالفات جديدة وربما اكتشافات تفتح خطوط غير متوقعة. الكل مترقب بشغف اللي هيحصل الحلقة الجاية، لأن رجوع السفار لبعض غير شكل الأحداث كلها. اللي حصل مع سيران وفريد رجع الأمل لمحبينهم اللي كانوا على وشك يفقدوا اهتمامهم بسبب علاقة فريد بديار، وسنان اللي كان بيدمر سعادة الثنائي ده. بس دلوقتي بعد ما قرر فريد إنه مفيش مكان لحد غير سيران في قلبه وبدأ يفتح صفحة جديدة معاها، حسينا إن المسلسل رجع ليه بريقه اللي بيخلينا كلنا نتابعه ونترقب كل لحظة فيه. في الوقت ده بنشوف جانب جديد من شخصية ديار اللي تقرر تتحالف مع سنان وتخطط لإفساد العلاقة بين سيران وفريد. ديار اللي كانت بتظهر الصبر لفترة طويلة دلوقتي بقت مصممة تبعد سيران عن فريد بأي تمن، فبتقرر تتحالف مع سنان اللي من الواضح إنه مستعد يعمل أي حاجة يبعد بيها سيران عن فريد، مش بس بدافع الانتقام لكن كمان بدافع حب مجنون. سنان وديار مش بيكتفوا بخططهم، بيلاقوا تعاون كبير من إيشان اللي بتسرب معلومات مهمة من جوه القصر لسنان، وده ممكن يقلب الأحداث كلها في لحظة. السبب وراء انتقام إيشان هو عابدين. إيشان عندها جرح عاطفي من الماضي بسبب حبها غير المتبادل لعابدين. كانت تتمنى إنه يتزوجها ويعيشوا معاً، لكن عابدين تركها واختار سونا، وهذا جعلها تشعر بالخذلان. وعلى الرغم من أنها تظاهرت بأنها تقبل الوضع، إلا أن الحقد والانتقام بدأوا يتراكموا بداخلها. إيشان ستقوم بخطوات عديدة مع سنان للانتقام، ولكن في النهاية قد تجد نفسها ضحية لمكرها. أما بالنسبة لسونا وعابدين يقرروا الانتقال للقصر، فالحياة مش سهلة بعد ما رجعوا.
عابدين بدأ يفكر إنه ممكن يتعاون مع الياس ضد هاليس كورهان. هاليس مستعد لأي حرب أو مواجهة سواء من الياس أو عابدين، واعتقد إن عابدين بيتعاون مع الياس لإنهاء هاليس كورهان، لأن هاليس كورهان في الأصل هو من أنهى علاقة فريد بديار ورفض تحديد موعد زفاف ودخول ديار القصر وسيران بداخله. سنان عنده هوس بسيران وخطة إيذاء فريد واضحة، لكن اللي مش واضح هو دوافعه الحقيقية. تفتكروا سنان ممكن يكون عنده سبب أعمق من الغيرة والانتقام؟ وهنا بيظهر سؤال تاني، لو حصل شيء لفريد هل سيران هتقدر تسامح نفسها؟ وكمان تسريب ناري من الصحفية بيرسن إن شخصية سنان هتغادر المسلسل، ودي خطوة كان لازم تحصل. فعلا قصته وقصة عيلته وصلوا لمرحلة لازم تنتهي، خصوصا إن دورهم ما كانش بيضيف حاجة، بالعكس العلاقة بين ديار وفريد كانت بتثير الجدل أكتر. وكمان هينضم ممثل جديد في دور حبيب بتول القديم، وده هيخلق أحداث جديدة وقصة حالة فوضى بسبب قرارات بتول. وفي تطور جديد، شخصية ديار لسه مكملة في المسلسل لحد دلوقتي ودورها مستمر رغم كل شيء. ممكن كمان نشوف نهاية سنان يا إما في السجن أو في مصحة نفسية. خطوة كانت ذكية بإنهم يبعدوا سنان وديار بعد ما بدأت تفقد القصة بريقها. حلقة 84 هنشوف فيها رجوع فريد وسيران لبعض من جديد، وكمان بنسميها بداية جديدة لأحلى قصة حب. أنا شخصياً شايفة إن خروج سنان من المسلسل خطوة كويسة، لأنه ما كان بيضيف كتير، خاصة إن وجوده كان بيزيد الصراع بشكل غير واقعي بين سيران وفريد. حبيت أشارككم رأيي، هل تتفقوا معايا إن رجوع فريد وسيران لبعض هو أحسن حاجة حصلت في القصة لحد دلوقتي؟ لو متحمسين لرجوع فريد وسيران ومتأكدين إنهم يستاهلوا فرصة تانية مع بعض، متنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. قولولي رأيكم في الكومنتات، وإن شاء الله تستمتعوا بالحلقة القادمة، وسلام.